السلامة شيرات، كي راكم دايرين؟ راكم غاية مع دا البرد؟ ها واش نقول لكم، ورانا مرضى و la grippe راها فينا. ايوا حباباتي، قبل ما نبداو ما تنساوش تصلوا على النبي عليه افضل الصلاة والسلام. ها مي مخيتي وحبيبتي والبارده والباويه، شا نقول لك؟ ها قولي ما خممتش عليك. ها اللي قاعدة كاع نهار وهي في الكوزينة، قولي ما خممتش عليك. هاو دائما متفكرتكم، دائما في قلبي نخيتكم يا برديها. ها بنا يا خيتي ندخلوا في الموضوع. جبت لكم وصفه تاع الشوفلير، ما كان لا مكور مقلي، ما كان لا كراتان في الكوشة، ما كان لا مقلي مع البيض، ما والو. جبت لكم الشوفلير مشرمل comme سلاطه، ما نقولكش البنه، شا نقول لك؟ اللي نقوله لك راه عند سيدي ربي. حيه بنينه، علامة سهلة ماهله، تضيفيها كاع في المأكولات. عاد دخلي معايا وتشوف لي حبيبتي شتا فيه وشتا ما فيش. روحي جيبي لي ميمه خيتي راس تاع شوفلير على حساب الافراد تاع العائلة تاعك. الا كنتو حوانه الجماعة راكم عارفين جيبوا راس كبير ولا زوج ريسان، ولا كنتو غير معمعة صغيرة جيبوا راس صغير كيما قلت لك. ها يا حبيبه خيتي، روحي ديريه لي فور باش نقلعوه من الريسان. روحي ديريه لي فور. ها يا ميمه خيتي، ها هي، وخليه لي يبرد مين يفور، خليه لي يبرد. هنايا روحي جيبي لي زوج حبيبات طوماطيس، روحي رابيهم لي، وجيبي لي نص حبه تاع تعليم وثلاثة فصوص تاع الثوم يكونوا كبار. هذه الوصفة تبغي الثوم حبيبتي. وجيبي لي مغرف صغيرة تاع tomate concentrée ولا الهريسه ولا كيما تبغي ميمه خيتي، وشوية تاع قزبر ولا معدنوس. ها هي هذوك الطوماطيس اللي ربيتيهم لي، طلقيهم لي في المقله مع الزيت. ها هي طلقيهم لي في المقله يتقلاو، من تشوفيهم هكاك شربوا la sauce بدات تتقالك وبدات هكاك شغل طيب، ولا طلقي فيهم هذوك نص مغرف تاع طوماطيس ولا الهريسه كيما تبغي. ها هي روحي وروحي بها، روحي وروحي بها، تشوفيها اندمجت مع ديك الطوماطيس اللي درناها تاع الحب. ها هي وتقلات ولات صوص وحده. طلقي عليها تاع الثوم، طلقي عليها الثوم، ما عليش كواليس، طلقي عليها دوك الحبيبات تاع الثوم. ما ترابيليش، قلت لك غير قردي هكاك بالموس قردي ولا بالخدمة قردي. هيا وقردي لي هنايا شوية قزبر ولا معدنوس اللي عندك حبيبتي. هيا قرديهم وخلطي لي مع داك la sauce. روحي ورواحي، روحي ورواحي حبيبتي حتى يندمج la sauce، تولي مندمجه بكاع الصوالح اللي درناهم حبيبتي. هايا على دا قلت لك ما تزيديش الماء، ما نديروش الماء في هذه الوصفة. في هذه la sauce نعصروا هذيك النص حبه تاع الليم اللي عصرناها، دوك la sauce تاعنا تاني دوك بالخف تطلق. هايا وروحي جيبي لي هادوك الشوفلارات اللي خليتيهم لي يقطروا ولا خليتيهم لي يبردوا شوية، طلقيهم لي مع la sauce حبيبه خيتي، طلقيهم لي مع la sauce. هايا خلطي لي وقردي، انت راكي تخلطي بصح en même temps راكي تقردي في هذاك الشوفلير. تعرفي شنو نقول لك؟ يطيب تعرفي كي المخ، ما باينش كاع باللي شوفلير. ما نحكي لكش، غير سييه ورجعي لي بالخبر. وهنايا جيبي هنايا شوية تاع فلفل كحل. هنايا شوفي يستحق غير شوية فلفل كحل وكمون كتريه. كمون، تبغي هذه الوصفة تبغي الكمون، تبغي فيها بنه الكمون وبنه الليم والثوم. الثوم تاني، شوفوا هذه ثلاث صوالح: الكمون، الليم، والثوم. هذه الوصفة تجي هبال مع هادو ثلاث صوالح. وتبغي تاني زيت زيتون. وهذه السلاطة تاع الشوفلير ولا الشوفلير مشرمل تبغي تاكليها شغل تبرد لك. des fois نصنعوها الصباح كما حنا نقولوا، تصنعيها هكا في الصباح ايوا وتتغداي بيها كيما سيدنا رمضان ان شاء الله ربي يدخله بالصحة والهنا ان شاء الله باش ما تمنيتو. هيا تاني تصنعوها في الصباح، شتي بنت الشوفله تبقى عاطيه في وسط الديار وكل شيء. هيا تصنعوها في الصباح ايوا وتحطوها وقت الفطور هكاك شغل باردة، شغل باردة ماشي كايزه، باردة غير شوية هكاك، تبغي تدفيها شوية. هذه الوصفة ما نقولكش حاجة شابه، وما on dirait pas راكي تاكلي في الشوفلير. قلت لك من تدخلي فيها دوك ثلاث صوالح ما نحكي لكش. سيوها ورجعوا لي بالخبر. نبدلوا شوية من السلاطه macédoine، من السلاطه تاع ال betterave، راكم عارفين. دخلوا لي هذا الشوفلير. ان شاء الله هذه الوصفة تكون عجبتكم ونالت اعجابكم، وسيوها ورجعوا لي بالخبر قبل سيدنا رمضان ان شاء الله. هايا نقول لكم سيوها بروحها، راها رخيص زعما ما راهش غالي بزاف، هكا باش تذوقوا البنه وتشوفوا البنه كيفاش دايرة، هكا باش ديروا في رمضان ان شاء الله. هيا نقول لكم تهلاو في رواحكم، هيا وما تنساوش ال partage وكحلو كحلو.